صباح الفل عليكم. مطعم شويه سمك يا جماعه. شايفين بقى شويه السردين البلدي ده السردين البلدي بتاع ماكس الاصلي. بص هناخد بقى شويه سردين حلوين دول اهم كده. انا بشوف ان هي من الاكلات اللي اتعمل فيها تاليف، يعني اتالف فيها تاليف كتير جدا. تمام. هو انا هقول لكم الطريقه بتاعتنا في اسكندريه الاصلي اللي هي بص ما فيهاش جدال، نرجع ايه للبيزكس. تمام. شويه فلفل برده كده ايه اللي هو الرومي عشان نعمل فرشه بس تحت السمك. ده مش مهم، بس ده عشان نفرش تحت السمك. احنا عندنا في اسكندريه يا جماعه ما بنقشرش السردين ولا بنشيل بطنه ولا بنشيل خياشيم، بنغسله بس كويس. بس في القاهره ما بيحبوش كده، فبنقص البطن بالمقص وبنشيل الخياشيم. تمام. اول حاجه هنحط ايه؟ شويه زيت، شويه صغيرين شطه، شويه ملح، والسردين بيحب الملح، وشويه كمون، وايه وندعك كل الكلام ده ببعض. شويه ليمون، وبرده السردين يحب الليمون الكتير. طريقته ما بتاخدش 5 دقايق. زي كده اهو. نحط بقى على جنب كده. بقى هنجيب ايه الفرشه اللي عملناها. نحط برده شويه فلفل، شويه ثوم، ونص بقى السردين كده ايه فوق الفرشه دي. نعصر بقيه الليمون، نزود بقى شويه توابل. بس كده يا معلم، والف هنا وشفا. دخل الفرن واديله. وممكن برضه يا جماعه ايه نزود ايه حته تومه مهروسه. ده توم بالجزر كده بنبقى هارسينه عندنا عشان يبقى برضه فيه توم مهروس جنب التوم الصحيح. تعالى كده ست. وألف هنا يا جماعة. وهي دي طريقة السردين الأصلي زي ما الكتاب بيقول. أي حاجة تانية فاتي. صباحكم فل.